طيب bon، السلام عليكم. انا في بوزاج قلت لكم باش خاوتي، من S double XL. ورصاص قبل نبي واحد خالد، عاودك واحد. ال XL عليه، ال XL عرضوان، شو ال XL عرضوان تحياتي. العلوش. خويا. السومالوس. وسوما قلب اللوز خويا، ماشي معدنوس خويا العزيز. عاودك ال bleu تاعو ليش حشبه. ايه ايه، oh là là، احبس ياخذ الراي رضوان خويا. بيت فاميليا خويا، بيت فاميليا خويا، وراجل خدام خويا. ها كيما رضوان ديك الروج، ليك الروج، ليك خاوتي، ليك. واش رايك سلعه رضوان؟ سلعة الله يبارك بها، سلعة تهضر على روحها حمودي. السلعة هذه ما نهضروش عليها حنا، نهضر على روحها. ما تبقاش نبصر باش نهضر خويا. ياك رضوان، خلي في ستري كل رضوان. فيها. ستري كل رضوان. كمل كروساج رضوان. كروساج قريب يخلص لنا. كمل كاع la gamme. قريب يخلص هذا عباك troisième. عمر هذا غدوس ما عندك سلعه جديدة. قريب يخلص كروساج يا عيسى. عباك غدوك هذوك اللي عباك غدوه 200 حبه، عباك يخرج كاين. على بالي صار عليه. كيما هذا خلص لنا هذايا. غدوه جبح حبه خاصهم كاع. على ربي خويا. خوتي عند اخينا، شكون اخينا؟ السلام عليكم.